الآن يلقي بين أيدينا خطبة عربية نافية محبة أخي العزيز محمد الأمين، فليتفضل مشكورا. وبعده يستعد محمد ظهير الإسلام من صف الميزان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أوجب الصلاة على المؤمنين وجعلها طريقا واضحا إلى سعادة الدارين، والصلاة والسلام على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بالصلاة من الله رب العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا صاحب الفضيلة رئيس هذه الحفلة المباركة وقائدها الماهر وأساتذة الكرام والمشرقين وإخواني الطلاب، أرحبكم ترحيبا حارا وأهنئكم تهنئة بالوردة الحمراء من صميم قلبي. فيا أيها المحبة، سألقي عليكم خطبة وجيزة وجزيلة حول أهمية الصلاة مستعينا بالله وهو ولي التوفيق. فيا أيها المستمعون، واعلموا إن الصلاة فريضة من فرائض الإسلام، وأمر الله تعالى بإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة، وإن الله يقول في كلامه المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا واركعوا واسجدوا مع الراكعين. وقال تعالى في كلامه المجيد: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. فيا أيها المحب الصلاة، واسمعوا إن الصلاة عماد الدين وركن من أركان الإسلام، كما أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان والحج إن استطاع إليه سبيلا. فيا أيها المسلمون، واعلموا أيضا بالصلاة يناجي العبد بمعبوده ويتقرب المخلوق إلى خالقه. بالصلاة يناجي العبد بمعبوده ويتقرب المخلوق إلى خالقه، ويزيد الشفقة والمحبة بين الناس، ويزيل البغض والحسد بين الناس، لأن المسلمين يقفون في صف واحد، في وقت الصلاة في صف واحد، ولا فرق بين غني وفقير، وبين أمير ومأمور، وبين أبيض وأسود، وبين قوي وضعيف، بل يركعون معا ويسجدون معا. فيا محب الصلاة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بالصلاة من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. واسمعوا أيضا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حافظ عليها أي على الصلاة كان له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. ومن لم تكن يحافظ لم تكن له نورا ولا برهانا ولا نجاة، ويوم القيامة يكون مع قارون وفرعون وهامان أبي بن خلف، نعوذ بالله منه. فيا أيها المسلمون وأيها المحب الصلاة، واسمعوا، أوصيكم ونفسي أولا بالصلاة، وأحذركم يوما عبوسا قمطريرا، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. الصلاة. فيا أيها المسلمون، قال تعالى في كلامه المجيد وفرقان الحميد: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. فيا أيها المصلي، لما لا تمنع صلاتنا عن الفحشاء والمنكر؟ أفعال الفحشاء والمنكر؟ اسمع، لأن صلاتنا ليس لله خاص، بل هي رؤية الناس، وهو لمحض العبادة، لا حب فيها لله، بل هي لمحض الأداء. فيا أيها المستمعون الكرام، اسمع في الخواتيم. نسأل الله تعالى أن نؤدي الصلاة 5 أوقات للتكبيرة الأولى، لأن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى 40 يوما وهو يدرك التكبيرة الأولى له براءتان، كتب له براءة من النار وبراءة من النفاق. فأقول لكم قول الخواتيم:
নাসআলুল্লাহ তাআলা আন ইউআদ্দিয়া সালাতা খাসসান লিল্লাহ তাকবীর মা তাকবীরাতুল উলা ওয়া মা তাওফীকি ইল্লা বিল্লাহ আলাইহি তাওয়াক্কালতু ওয়া ইলাইহি উনীব।